شباب وسعونا الطريق يلا. نهار انت العالم رح ناولك اياها. الموت لاسرائيل. حاسب لا في حركة، أطفال ما في ما في ما في، الأم بعد ما لقيناها والصبي بعد ما لقيناه، وبنت اختي استشهدت، وعندك عندنا شي 30 مصاب. عشو اللي بس عشو شو عملوا العالم؟ كنت عم تعشوا ولادها ما عم يلاقون. كنا قاعدين بالبيت، طلع الانفجار، قعدنا نبلش نهرب، وكان في دخنه مش طبيعية، مش طبيعية الدخنه والريحه، شيء مش طبيعي. قدرنا زمطنا اللي استشهدوا استشهدوا، قطعنا الشارع وبلش تيجي الامبولانسات وبلش تيجي الاسعافات والعالم، وما في اولاد الا اولاد، ما في ما في ما في شباب بالحي، كلها اولاد. هلا بتشوفي بس تنزل على المستشفى بتشوفي انه كل الجرحى اولاد، ما في الا اولاد. هونيك بتسحب هذا السقف.